الشعبي الولائي، السادة أعضاء اللجنة الأمنية، السيد المندوب المحلي لوسيط الجمهورية، السادة رؤساء البلديات، السادة المنتخبون، أعيان وجهاء المدينة، سيد محافظ المهرجان، السيدات والسادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باسم ولاية جانات وباسمي الخاص يسرني أن أعبر لكم عن فائق ترحيبي واعتزازي بحضوركم الكريم، ونحن نحيي معا هذه اللحظة الثقافية السامقة، لحظة انبعاث الذاكرة والهوية من قلب مدينة جانات. جوهرة التراصيل في رحاب تظاهر سبيبة، حكاية تروى وقصيدة لا تطوى. نلتقي اليوم في مطلع شهر محرم، حيث ترتفع الطبول وتتقاطع الخطى وتنبعث القصيدة من صدور النساء والرقص من عزائم الرجال، تذكيرا بذلك العهد التاريخي البعيد، يوم خلق الله البحر لموسى وأغرق فرعون وأطل نور النجاة. من هذه الرواية الكبرى شيدت السبيبة في الوجدان الشعبي، طقسا للصلح والتعايش وميثاقا للسلام، ومشهدا من الفخر الجماعي الذي نرعاه جيلا بعد جيل. وإنها لمصادفة عميقة الدلالة أن تتزامن هذه التظاهرة هذا العام مع الذكرى المجيدة لعيد الاستقلال والشباب الخامس من شهر يوليو. سيدات والسادة الحضور، إن السبيبة ليست مناسبة محلية بل تراث جزائري أصيل اعترفت به منظمة اليونسكو سنة 2014 تراثا ثقافيا غير ماديا للإنسانية، بما يعكس عمقها الرمزي وخصوصا الإيقاعية وجمالية الأداء ومكانتها الفريدة. لقد جعلنا في ولاية جانات من هذه المناسبة أولوية تنموية وثقافية ومجتمعية، باعتبارها نافذة مفتوحة على السياحة وعلى الاقتصاد الإبداعي وعلى إعادة بعث روح الفخر والانتماء لدى شبابنا الذين يجب أن يكونوا أمناء على هذه الرسالة لا متفرجين عليها من بعيد. لقد تجندت كل مصالح الدولة محليا وبالتنسيق مباشر مع السيد محافظ المهرجان للسهر على توفير كل ظروف النجاح اللوجستي والتنظيمي. كما نشيد بالدور الحيوي الذي تلعبه الجمعيات الثقافية وممثلي الأحياء وخاصة قصري الميزان وزلواز في الحفاظ على روح الطقس وتأطير تحضيرات هذه المناسبة. سيدات والسادة، إن السبيبة اليوم ليست فقط ما نراه بل ما نرسخه للمستقبل وما نحميه من طقس الزمان، ولذا فإننا نؤكد حرصنا الدائم على تثمين هذا التراث وتوثيقه ودمجه في السياسات المحلية التنموية وتعزيزه كبنية قاعدية لهوية ولاية جانات التي ستظل شامخة بثقافتها وأصيلة بأهلها ومضيئة بموروثها. وختاما نجدد الشكر للجميع ونتمنى أن نكون اليوم قد كتبنا صفحة جديدة من سبيبة لا تطوى تماما كما جاء في الشعار. عاشت الجزائر حرة مستقلة والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.